السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. إن شاء الله هنركب النهاردة في سوناتا 2016 خليجي، هونداي سوناتا 2016 خليجي. هنركب بازوكا وجي ام مع ارضي وصلة الارسي والكهرباء. والبازوكا اللي النهاردة بازوكا جديدة اسمها ناكاماشي بازوكا، مش صب بازوكا. هوريها لكم. تمام، ده جي ام 300 واط. دي البازوكا الناكاماشي اهي. نبص مع بعضنا كده على الاسم. انا بصراحة اول مرة اشوفها، اول مرة اركبها بصراحة، شفتهاش قبل كده ولا اعرف عنها حاجة. اتفاجئت بيها النهاردة وانا الزبون ده جاي لي من بلد تانية اهي. ناكاماشي. انا كنت متخيل ان في صبات بس او صباية بالبوكس بتاعها، اتاري في بازوكا ناكاماشي وصوتها جامد يا جماعة بعد ما ركبتها. تمام، خلينا نمشي مع بعض واحدة واحدة كده، نطلع الجيم مع بعضينا. البازوكا دي 3000 واط ورقمها 1208 رقم البازوكا، لكن هي قوتها 3000 واط. للأسف الكرتونة اتقطعت من صاحب العربية، فجاب لي البازوكا وهي جديدة اهي. ده الجيم اللي هيركب. طبعا التيكت ده بتاع صاحب المحل، ملناش دعوة بيه. خلينا بقى في ايه، في الشغل بتاعنا. ده جي ام 300 سيمفوني اصلي، مفيهوش كلام اهو. جي ام 300 هو لو كان 350 او 480 كان يبقى مظبوط، ظابطة محترمة. بس المشكلة هو هيشتغل معاه، بس المهم ما يحملش عليه كتير طبعا. اهي سوناتا 2016 هونداي سوناتا خليجي. طبعا العربية دي طبعا خليجي، انا مفكتش العربية دي قبل كده. نشوف مع بعضنا بقى التابلو شكله ازاي جوه العربية. ده شكل التابلو يشبه الانترا بالظبط، بس طبعا في فرق في الفك والتركيب، قصة تانية بصراحة. العربية دي فيلم تاني غير العربيات اللي بتيجي عندنا هنا في مصر. دايما الخليج بتبقى عربيات جامدة، مش عارف ايه السبب، يعني عربيتنا احنا تبقى مش قد كده يعني. المهم، دي وصلة الكهرباء اهي كهرباء وارسي ووصلة باور انتنا. هنبتدي بقى نفك ازاي بقى. هنبتدي نفك. هنا في زي الكاسكتة كده في التابلو، بنسحبها لبره بتطلع معانا. في تحت الكاسكتة دي مسمارين اهو، بصوا تحت الكاسكتة مسمارين فكناهم. ودي بص مسمارين فين، تحت الفبراية دي اهي. اهي تحت الفبراية في مسمارين. شوف واقفين ازاي على التابلو على مكان الكاسيت ده. لسه كمان هنفك تاني وش تاني، يعني انا فكيت 4 اجزاء عشان اطلع او يظهر لي الكاسيت. بص بقى المسمارين مختفين ازاي تحت الفبراية بتاعت التكييف، تحت مفاتيح التكييف. بصوا مسمارين، ما حدش يخطر على باله ان في مسمارين تحت ايه، تحت لوحة التكييف. ده غير كمان الفبراية بقى، الوش ده ماسك في الكاسيت، يعني لازم تخلي بالك وانت بتطلع. عايز واحدة واحدة وبشويش خالص كده. بصوا في كم مسطرة بتاع 4 فوق بعض اهو. لو شديت جامد هيروحوا مكسورين حوالين الكاسيت اهو. شايفين؟ بصوا اهو. لازم واحدة واحدة بشويش كده، ومع المعالق اللي معايا دي اهو بنطلع بيها كده بشويش واحدة واحدة. والمشكلة ان الفريم غاطس كمان لجوه، فمصعب عليا الفك خالص بصراحة. وبنحاول هون نبتدي نفك. الحتة دي صعبة خالص، اصعب حتة في فك التابلو، وان ما خدتش بالك هتكسر حاجة. فلازم واحدة واحدة وبشويش خالص
اهو طلعناها الحمد لله، اهو طلعناها بشويش. شايفين الوش؟ بصوا كم حتة فيه بالطول وكله رفيع اهو، يعني اقل شدة هتروح كسرة الفبرية نصين. انا حاولت اطلعها خالص، لقيتها ماسكة مع الطارة بتاع الدركسيون، فسبتها. المهم ان الكاسيت ظهر معايا اهو، مش مشكلة، مش عايز افكها، اهم حاجة الكاسيت يظهر معايا. وفي 4 مسامير اهو هنفكهم في الكاسيت، 4 مسامير هنفكهم في الكاسيت اهو. تمام كده احنا فكينا الكاسيت واطمنا ان احنا وصلنا للكاسيت بتاع العربية. هنبتدي بقى نركب الكهرباء. عدينا الكهرباء طبعا من مكان الضفيرة، لازم من مكان الضفيرة عشان تبقى الكهرباء ماشية صح. اهو فكينا مسمار الصامولة عشان خاطر نركب الكابل عليها احنا بنسميها عندنا عروة اهي. الكابل لازم يبقى محطوط في عروة برضو. تمام. ايه الحتة دي يا عم كلها دي يا عم؟ بص بقى، بعدي الكابل منين؟ بعديها مع الضفيرة اللي رايحة للبطارية، كمان بخليها تمشي مع الضفيرة اللي رايحة للبطارية عشان برضك يبقى المنظر العام، عشان عربية جديدة يبقى المنظر العام لما تفتح الكبوت يبقى شكله معقول، ما يبقاش فيه كابل ظاهر. ولو الكابل لونه مختلف لازم تلفه باللزق لغاية اللزق الأسود طبعا عشان يبقى ماشي مع ضفيرة العربية. تمام. ركبنا الكابل اهو، شايفين اهو. طبعا احنا بنزود الربط عشان ده الجي ام بيسحب كهرباء، فلازم يبقى مقفل حلو. وقفلنا الغطا بتاع الايه بتاع البطارية. والكابل طبعا نزل اهو من تحت اهو من مكان الضفيرة. وفي فرامل رجل لازم تحوش الكابل بعيد عنها خالص عشان ما يتهرس. هنعدي بقى كابل الارسي اهو. الكابل عدى اهو زي ما انتم شايفين اهو في الدواسة مع الضفيرة في الجنب اهو، في الجنب قفلناه. شايفين؟ بصوا طلع منين بقى؟ ده الشغل المظبوط، يبقى ماشي محمي في الدواسة في الجنب مع الضفيرة اهو، ماشي مع الضفيرة. نقفل بقى العتب بعد ما عدينا الكابلات اهو. ده الارضي وده الكهرباء والارسي. كده احنا طلعنا الاربع حاجات اللي احنا بنشغل بيهم الجي ام: كهرباء وارضي وباور انتنا والارسي، اللي هو بياخد صوت من الكاسيت قدامي يديه للجي ام اهو. احنا كده وصلنا الباور انتنا اهي، وده الارسي هنوصله مع الكابل بتاع الصوت في الكاسيت. وده الارضي اللي هيركب طبعا عشان الكاسيت مفهوش ارسي، يبقى الارضي بيحول الصوت لارسي، زائد انه بيفلتر الصوت وما بقاش فيه اي زنة او ونة في الصوت اهو. احنا ركبناه اهو، وادي الارسي ركب فيه تمام. يبقى كده احنا خدنا كل الكهرباء مظبوط وارضي محترم، ركبناه مع الجسم ورا ووصلنا الجي ام. قاعد التنفيذ اللي هو التجربة، قاعد بس الكاسيت مكانه كده اهو. قاعد الكاسيت مكانه. هنبتدي نقفل الطابلو بعد ما خلصنا. لازم تتأكد كويس من كل حاجة اهو.
اهو كله بيتقفل اهو. وادي المسامير بنركبها اللي فكيناها، كل مكان ليه مسمار لازم يركب. يبقى ركبنا على الاربع مسامير الاول بتوع الكاسيت، وبعد كده ركبنا الفبرية بتاعت الوش وتحتها مسمارين اهو، ركبنا المسمارين. بعد كده هنقفل الحتة بتاعة الانتظار والتكييف والساعة، فيها كل حاجة الحتة دي، يعني واخدة نص الطابلو اساسا. تمام اهي هنركبها كله كليبس، ولازم تبقى الخبطة واحدة واحدة مش وبس برضو، عشان مفيش حاجة تتكسر او كليبس يطير وانت بتخبط. عشان تقعد الفبرية مكانها لازم واحدة واحدة وش وش برضو، يعني الخبطة لها في المعقول. يعني احنا كده ركبنا اهو، ركبنا الوش. وادي المسمارين اللي بقولكوا عليهم، شايفين فين المسمارين؟ تحت الكاسكتة اللي فوق العداد على طول اهو. اهو مسمارين، لا يخطر على بال احد ان يبقى فيه مسمارين تحت هنا في الحتة دي، هي وبتاعت الكاسيت. هنركب دي مكانها اهو بعد ما قفلنا. خبطة يمين وخبطة شمال، ركبت مكانها تمام. احنا مش عايزين حاجة تاني، الحمد لله كل حاجة رجعت زي مكانها اهي، مفيش اي خربوش كمان ولا اي حاجة ولا اي خسائر في اي حاجة، الحمد لله. تمام، نبتدي بقى نراجع كل اللي احنا عملناه واحنا شغالين اهو، نطمن على الكاسيت ان كل حاجة تمام شغالة. ده شكل الطابلو بعد ما خلص اهو. بصوا مفيش اي غلطات الحمد لله. انا كده براجع كده بصوابعي على الطابلو عشان اطمن كل حاجة راكبة مكانها. وده الراجل اللي ركب في عربية اللي هو انا طبعا بفضل الله يعني اهو. دي بقى البازوكا النكماشي 3000 واط اللي اول مرة اشوفها واول مرة اركبها بصراحة، شفتهاش قبل كده. 3000 واط بازوكا نكماشي، بس طبعا بيركب لها جي ام، غير الصباية اللي احنا كنا بنطلعها دي صباية ديكي فيها جي ام داخلي، يعني بتوفر في الماديات شوية برضو، بس طبعا دي صوتها اقوى عشان بجي ام لوحديها. نجرب الصوت كده بعد التركيب. وبعد ما ركبنا البازوكا النكماشي 3000 واط اللي نازله جديد مع الجي ام 300 واط السيمفوني في هيونداي سوناتا 2016. معانا صاحب العربيه الاستاذ محمد مصطفى من ابو راس المنيا. استاذ محمد حبيبي يا محمد، بسم الله ما شاء الله، شغلك الله اكبر عليه. نمبر 1
يعني بسم الله ما شاء الله، وضع الفك بتاعك والتركيب مصنع. حبيبي وده حاجه ثقه في النجاح ان شاء الله باذن الله يا عم احمد. مبروك عليك حبيبي يا عم احمد، الف مبروك يا باشا. حبيبي. ودي كانت الصبيه النكماشي 3000 واط مع الجيم سيمفوني 300 واط في هيونداي سوناتا 2016. اشوفكم في فيديو جديد.